يلا بسم الله. وسام، الوقت شلون هو الدراسة وبعد لكم 22 يوم وخمال مواد كثيرة، وشلون يعني وضعكم معنوياتكم؟ والله طبعا الوقت قصير جدا والمواد كثيرة. كم مادة طبعا، كم مادة عندكم؟ 6 مواد احنا عندنا. اي هي اطول مادة؟ الانجليزي والرياضيات. انجليزي والرياضيات. زين، الانجليزي يناسب مستواكم؟ صعب يعني يكون انتم يعني سادس ابتدائي وكذا تدرسون صعب؟ والله يعني مو على قدكم، مو على مستواكم؟ مبلا على مستوانا بس. ما علي شيء، ما علي شيء. محمد، اي اصعب مادة؟ والله العلوم والانجليزي. العلوم ليش صعب؟ العلوم شوية يعني بيه تعاريف، رياضيات لا مو الانجليزي، رياضيات. الرياضيات اي هو اصعب فصل بيها؟ الرياضيات الفصل الثالث. الثالث ايش بيه الثالث؟ يعني الكسور ذني شوية صعب. يعني الكسور صعبة. اي نعم. وسام انت تيدو بهذا الشيء الكسور صعبة؟ والله اي ايش بيك؟ والله صعبة صعبة. اي نعم. ايش قد اخذت بنص السنة بالرياضيات؟ والله 65. 65. زين محمد ايش قد اخذت بالرياضيات؟ والله 45. 45؟ يلا جيد. احنا اهم شيء الوزاري، هذا مو مقياس، كله مو مقياس. استاذ محمود. نعم. اي هي اكثر مادة تحبها؟ اكثر مادة احبها؟ اي العربي. والله؟ زين، اذا انطيك جملة تقدر تعرفها؟ مثلا هذا ولد، تقدر تعرفه؟ هذا ولد؟ اي. مبتدا وخبر. هذا اسم مجرور. لا مبتدا، اسم اشارة، اسم اشارة. اي مبتدا. اسم اشارة مبتدا مرفوع علامة رفعه. لا انا اسم الاشارة مو هيك عربي. زين، ولد خبر. ولد خبر مرفوع وعلامة رفعه الضمة الظاهرة على. جيد. زين عمر، اي هي اصعب مادة تعاني منها والمفروض التربية تحذفها؟ استاذ الانجليزي. زين صعب؟ اي والله. زين اكثر مادة تحبها؟ اكثر مادة؟ العلوم. العلوم؟ اشوف محمد تو يقول العلوم صعب، انت تقول العلوم سهل. لا العلوم زين مو سهل. يعني نوعا ما زين. ما بقى قصيرة العطلة، ظل 22 يوم ما بقى. اي والله بتشينطونا عطلة 20 يوم. ودابنا اللحق. زين دابنا اللحق وستنا. زين خوش. طلاب السادس الاعدادي شو توجهوا لهم كلمة؟ والله طلاب السادس الاعدادي ان شاء الله بالتوفيق. ان شاء الله بالتوفيق وان شاء الله ينجحون. هذول خطيه طلاب السادس اعدادي هسه هذول شلون متدمرين، شلون حالهم؟ شلون كلهم بيهم حاله نفسية، شلع قلع. نعم. شاكو طالب سادس اعدادي هسه بحاله نفسية. هذول هسه محصورين قاعدين بالبيوت، لا يقدرون يطلعون، لا يقدرون يتعللون، يعني لما يقعد مع اهله يحس نفسه مسوي فد شغله كبيرة. يعني صحيح. امتحاناتهم ما ضل شيء 8/6. وانتم وين؟ انتم ذن انشاءات كلهن اللي عندكم ما يطلعن قد انشاء عندهم. 4 انشاءات، هم كم انشاء؟ هم 10 انشاءات عندهم. وانشاء انشاءاتكم كلها بقد انشاء. هذا انشاءاتنا. هذا اللي نشوف هذا كلهن. هاي ملزمة عادية تعال ندرس عادي. عافية. الفضل والملزمه هذا وهذا الانشاءات مالتنا. اي نعم. استاذ عبد المحسن. استاذ مشوان. ما شاء الله كلهم خير وبركة. استاذ وسام. نعم. العلوم شلونه؟ العلوم والله العلوم زين. زين مادة زينة. زين انت بس العام عايد مو؟ سنة واحدة عايد. زين شنو سبب الإعادة مالتك؟ والله طب وهذه. شو توجه نصيحة للطلاب؟ والله أوجه نصيحة للطلاب حقيقة اللي يتعب يلعب. جيد. لازم واحد يعني يدرس بعدين يفضي هذا وترى من زرع حصد. يعني اللي يتعب يلعب. تلعب ايش قد تتعب؟ ايش قد تتعب تلعب. راح ترتاح بعدين. انت محمد شنو الخطأ اللي سويته العام وعدت؟ والله استاذ الخطأ سويته وكنت ما مهتم بالدراسة، عاملها عايشة، ما افتح كتاب خلاص. عاد انا السنة فكرت ادرس حتى اللي يتعب يلعب. اي جيد. بالاخير عاد طلع معدل وينشر النتائج على الفيس ان شاء الله. جيد. وكلها بالتوفيق ان شاء الله. اي عافية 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 عافية. يلا استاذ محمود، انت اول سنة. اي صح. انت خوش درست حالك حال هذول العايدين. شفتهم ايش كانوا يسوون وعادوا السنة، وانت استفاديت من خطاهم، مو؟ نعم. فعاد انت جديد، ما عندك تجربه مع السادس نوعا ما. نسال الاستاذ عمر، تجربتك مع اعاده السنة، وش توجه نصيحة للطلاب يعني اللي؟ والله يا استاذ زين معاه. ها. اي والله، بس ذيك السنة ما درستهم، قضيتها طبه وهاي السنة. يعني الطبه هجمت فيتكم. اي والله صحيح استاذ، وهاي السنة قلت دابر هم شفرة. خما تطلعون عن الفرا؟ لا استاذ. لا. ابد؟ يعني الطبه. اي نعم. واستاذ عمر، شو توجه كلمة للطلاب الفاشلين الداشرين؟ اي هذول ال 24 ساعة لا في الكتاب ويفتر. على اساس يدرس. على اساس يدرس. هم يروحون ما يدرسون. هم يروحون عاد يشتغل على الطبه. استاذ بلو يدخلون جقاير ويفترون على نهار هذا مضر صحته. الجقاير والنرجيله. لا يفكر بدل الاستاذ، لا يفكر بدل بالمدرسة يغيبون بالمدرسة، مو؟ يغيبون بالاسبوع يجي لهم مرة، والاسبوع كله قضية. نعم. والعطل. بس هذا الفضل من عند الام، هي تقعدوا بالحق الصبح تريقوا. صوت الاهل، صوت الاهل. نعم. اي بالله صوت الاهل. تعب اهله ويوميا من الصبح جاي على المدرسة. بالاخير ما يطلع اهله، ما يصير. عافية. زين استاذ وسام، دعاء للطلاب. اقول ان شاء الله تنجح الطلاب كلها. طلاب السادس خاصة، طلاب السادس اعدادي خطية، هذول يريدون معدل. صحيح. ان شاء الله بالمعدل العالي. ان شاء الله السادس والثالث. واحنا ببيت الله. واحنا ببيت الله ان شاء الله، الله يتقبل منا هذا الدعاء ان شاء الله. ان شاء الله ان شاء الله، ادعوا لهم كلكم، ادعوا لهم. ان شاء الله ان شاء الله للجميع للجميع يا الله، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين. اللهم صل وسلم.